Hi guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء لا، اليوم صباح الخير ومساء الخير وكل عام وانتم بخير. حاسه حالي رسالة واتساب. المهم so كل عام وانتم بألف خير وعيد مبارك، وان شاء الله هيك كل اعيادكم فرح وسعادة مع الناس اللي بتحبوهم. المهم لا، أنا وين رايحة؟ هذا outfit العيد؟ لا يا جماعة، هذا مو outfit العيد، هذا outfit ال gym. طبعا امبارح، قبل امبارح سجلت بالجيم، امبارح رحت واليوم هيني رايحة. حسيت انه انا عم بدمر حالي بحالي، لانه لا عم باكل اكل صحي ولا عم بعمل رياضة وكل شيء يعني غلط بغلط. فقررت اسجل بالجيم وخلص استمر يعني مثل قبل. تتذكروا قبل ما كنت اروح على الجيم؟ ذكريات. المهم جبت اغراضي ورح اروح على الجيم اخلص واتحمم هنيك فرد مرة، مشان اذا رجعت ارجع على الصالون يسوي لي شعري، بكون بضل لي make up اذا رح نروح على شي مكان. هلا انا قلت لهم يا جماعة بروح وين ما بدكم، بس بشرط بتودوني على مطعم طيب، انه انا عن جد عن جد يعني اعملوا اللي بدكم اياه، بس اهم شيء تطعموني ويكون الاكل طيب. By the way، سويت رموشي قبل كم يوم، نسيت احكي لكم، سويت اظافري. Wait، خليني اورجيكم اظافري ظابط. كثير حبيتهم، انه ombre، French ombre، فسويتهم او يعني هيك حسيت اجواء. وسويت رموشي لانه خلص تعبت وبس. فتعالوا نروح على الجيم مع بعض ونشوف شو الفعاليات. Let's go. استوعبت شغلة انه حكيت بال story الماضية المهم 70 مرة، فالمهم احضروا ستوريات اللي قبل ركزوا فيها. Hola amigos, today we are going to do pollo بالفرنو. So رح فرجيكم كيف رح اعمل ال فرجوا بس مشغولة عندي كثير كثير كثير. So حنبلش اول شي بدبس البندورة، okay؟ هاد لازم، يعني it's a must. Wait، شوفوا مشان تفتحوا هاي لازم تعملوا هيك. Okay، لما بتضربوها بس بغطا بتسمعوا صوت، بعدين Wait guys, please. I think سمعته. Oh my god! حظي بأهم يوم بحياتي. شفتوا كيف بينفتح؟ شوفوا والله إذا بتمسكوها بتضربوا طق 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 بتسمعوا صوت يعني انفتح. فيكم تفتحوا، حجيب معلقة. هنحط دبس بندورة. يا ليل يا ليل يا ليل. Okay، بعدين رح نحط زيت زيتون، بس فيه نكهة ثوم بسيطة. بعدين بنحط زيت زيتون فيه حد، okay، ففيه شوية chili. Okay، يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. I don't know شو عم بصير، بدي عصير. ححط فلفل اسود. حاج. Okay، ححط فلفلة حمراء. حلوة بس. هحط chicken spice اللي هي توابل الفروج. حدوب مكعبات ماجي بمي سخنة وحطهم فوق الخلطة.